منتخب الوطني ينقصني بس الخبرة يعني. خبرة. احمد راضي. احاول انه اصالح ويا رب العالمين، احاول انه ارضي رب العالمين. السخونة عالية عندي وصار عندي ضيق تنفس. الامور زينة، اطمن ان شاء الله بخير. أنا قريب من كل الناس وأتمنى أكون قريب من رب العالمين.